FM. الكلمة ليك. لا صحيح، هما في بالهم وهما موجودين، وحسني البدري هذا اللي عمل l'auteur de tout ça هو موجود sur place، وجاو ils ont profité وسكنتهم في اوتيل 4 نجوم وصرفت عليهم يجي 10,000 دينار. ولا لا لا لا، حكاية فارغه، ماني قلت لك c'est du n'importe quoi، فهمني؟ كيفاش يقولها؟ قال لك celui qui veut tuer son chien il l'accuse de rage. هما ما كانوش في المستوى في قفصه، فهمني ولا؟ وسلكتها انا لخاطر القفاصه يحبوني، خاطر العباد هذوك ما يحترموني. سلكتها انا بطريقتي ومشيت انا وزوز ولادي. ثم انا وقت اللي بدات الامور حسيت اللي هي c'est pas ça. انا الوالي نتاع قفصه à l'époque وقتها تصور معايا يجي 20 تصويره ونواقف تصور، او معناها هو بالنسبة لي هو كانه شاف ما انا واحد star ولا vedette. ومشيت من غادي وقت اللي لقيت الامور مكهربه، ازيت روحي انا ووليداتي ومشينا، رجعنا مشينا لتوزر، كملنا ال week-end عدينا في توزر وروحنا. انا وقت اللي رجعت bien sûr وقتها انا كلمت البلتي، قلت انتم ما عرفتوش كيفاش تتصرفوا، لذا انا قلت ما عادش عندي رغبة باش نواصلوا مع بعض. Cap FM. الكلمة ليك.